خير ماما، شكو؟ كريم، منين يعرف اني لابسه احمر؟ خير ريان، شبيش بابا؟ اللي بيه انه ماما قاعدة تكذب علي. بشنو كذبت عليك؟ المخبل اللي قاعد يدز لي مسجات واللي ماما قالت لي انه هو كريم ابن خاله سحر، طلع طول الوقت دا يشوفني واني مثل الهبلة ما ادري. يعني غير ردت اهديك يا امي. شو تهديني؟ يعني احنا بدل ما ندور عليه نلقى حل للمشكلة تضحكين علي؟ انا خو ما كنت افكر بيك شيء. ادري بابا، من يقدر يدخل غرفتك ويخلي كاميرات؟ بعدين اصلا شلون قدر يدخل حتى يسوي هيك؟ ما ادري بابا، ما ادري، بس انا دا احس اكو احد يشوفني طول الوقت. اهدي حبيبتي ماما، بس اهدي شوية. ما اهدى، ما اهدى، وما انام بغرفتي اليوم. okay حبيبتي okay، لا تروحين لغرفتك اليوم، نامي يا ماما، وباكر الصبح اني اتصرف. هاي شنو؟ اللاب مالتش مليان برامج تجسس. يا يمه، وهم منين تجي هاي البرامج؟ اكو هواي برامج تجي للجهاز عن طريق الانترنت، وماكو اي برنامج يحميها. ممكن عن طريق رسالة من مصدر غير موثوق، او عن طريق رابط مجرد ما تضغطين عليه راح ينزل برنامج تجسس داخل الجهاز. زين نقدر نعرف منو سوى هيك؟ احنا بقسم مكافحة الجرائم الالكترونية عندنا برنامج يوصلنا له، لكن للاسف هذا الشخص جدا ذكي وحريص، بحيث مستعمل برامج تزيف ال IP. لكن اطمئن، اكو طريقة ثانية ان شاء الله نقدر نوصل بيها له. فقط احتاج توصلني رسالة من. بس خلي بالبداية نمسح هذا البرنامج. هذا البرنامج مال شنو؟ هذا البرنامج يشغل المايك مالتك بدون ما تعرفين، ويقدر يسمع اي شيء تقولي. طبعا هو داخل على كل كاميرات البيت، على الشاشات ال smart، اللابتوب، حتى على التليفون. كارثة هاي، مشكلة كبيرة هاي. زين استاذ، ايش راح نسوي هسه؟ يعني مبدئيا راح نغطي كل الكاميرات اللي يشوف من خلالها.